هذه السيده وكل ست دلوقتي تابعت الفاصل ده قالت فعلا ده اللي بيحصل معاها ومع ابنها او بنتها. طيب خلينا زي ما قلت قبل الفاصل نبدا في تعديل سلوكيات ولادنا، لان هي هتفرق كتير جدا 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 في اعدادهم لعام دراسي جديد. ومعايا دكتوره ريهام عبد المحسن، استشاري طب نفسي اطفال ومراهقين بمستشفى المعموره. بتشرفيني وبتنوريني، اهلا بحضرتك معايا يا دكتوره ريهام. طيب كل بلاش كل اب، الاباء اساسا مركز تمويل فقط، بس خليني اقول ان كل ام بتحضر ولادها لسنه دراسيه جديده، بان هي تنزل تشتري لهم بقى سواء كانت الكتب الخارجيه ولا الشنط وكل حاجه خاصه بالعام الدراسي، وتبدا معاهم المذاكره. خلينا نناقش ده صح او غلط في نهايه الحلقه، بس خليني اقول في البدايه نعد الحاجات اللي هم عايزينها ولا نعدهم هم ونغير سلوكياتهم؟ انهي اللي ابدا؟ مبدئيا مبسوطه جدا بالسؤال ده، لان عاده الام لما بتسمع التوجيهات بتاعتنا بتاعت ازاي نحضر نفسنا بقى، والمفروض تكوني هاديه وتكوني رقيقه وانت بتتكلمي مع ابنك وتحتويه، والمذاكره تبقى ما فيش مشكله، ونقعد نقول الكلام النظري ده، الامهات مش بيسمعونا لان هم بيحسوا ان احنا بنتكلم في جانب الدراسه، وهي عندها مشكله كبيره اصلا في التعامل مع ابنها على مستوى السلوك. هي مش فاهمه السلوك بيجي منين عشان تعرف تتعامل، فبتقعد تنكفوا ويتخانقوا في جميع انواع الحالات. فبقت المذاكره واحد من الحالات الكتير اللي بيحصل فيها خناق، بس بقيه الحاجات الام بتسكت وتمشي الحال، لكن المذاكره والمستقبل بقى ودي حاجه تانية. فعشان كده دي اكتر حاجه بيبان فيها مشكله السلوك، لكن اصلا هي سلوك. اللي احنا عايزين نوصله للامهات واللي لحد كبير قوي بتبقى مشكله، ان هي فاهمه ان السلوك ده بيجي كده من الهواء، والسلوك ده فيه جزئين جاي منهم، يا اما هيكون بيئي متوارث، يعني السلوك اللي عند الطفل ده هو طبع موجود عند ابوه او عند امه، ودي حاجه موجوده فيه، ومهما هنعمل علشان نغير ده مش هيتغير لان ده طبع، انما بنتفهمه ونتعامل معاه. الجزء الثاني بقى هو الجزء البيئي اللي هو المكتسب، اللي هو الاب والام والاخوات والعيله والمدرسه والميديا والتلفزيون والحاجات اللي بيقولها التلفزيون والتاب اللي في حضننا ليل ونهار والجامع او الكنيسه، كل ده المجتمع اللي بيأثر على السلوك ده. طيب الجزء الجيني او الجزء اللي هو هنتكلم عنه ان هو طباع مش هتتغير، بس سهل ان انا اتفاهم معاها. يعني مش معقول اقعد اتخانق مع ابني كل يوم عشان طباعنا مختلفه. مبدئيا لو الام جايه بمشكله في طباع عند الابن، ببقى عارفه ان الطباع دي عند الزوج مش عندها هي. يعني لو الام دي شهليه وبتحب تنجز وبسرعه وتعمل 3-4 حاجات في وقت واحد ومش عارف ايه في المطبخ وايه شغال في الغساله ومش عارف ايه، وجوزها من النوع الهادي الراسي اللي لازم يتحرك بالبطيء والجنون، لا كوبايه الشاي، لا انا بحب في البلكونه اعمل، يعني لازم الدنيا تمشي بترتيب معين. في امهات هتلاقيها بتقول لك انا بتعذب وانا بشوف ابني بيربط الكوتشي، بتتعذب فعلا. ليه؟ لانه بطيء جدا بالنسبه لها، تحس ان الولد بيغيظها، هي متخيله كده، لكن هي القصه هو مش قصد اي حاجه خالص، فصرخها بينرفزوا اكتر ويوتروا اكتر، وبيوصل له رساله ان انت كائن مش مفهوم، ان هو بيعمل حاجه عاديه بتلقائيته البسيطه خالص، بيربط الجزمه، ما بيعمل يعني حاجه عاديه واخد وقته وبيظبطها، لا وفك الجزمه الرباط تاني وراح عمله من الاول وعلشان يطلع شكله امور، وهي هتموت. ان كان ممكن في ال10 دقائق بتوع الرباط بس كان ممكن اكل السندوتش وعمل الشنطه ولبس الهدوم وخلاص وصل عند الباب. فنفضل في الخناقه اليوميه دي من غير ما توقف نفسها شويه عشان تكتشف ان الطبع ده مش سلوك، الطبع ده فيه شبه من ابوه. فنبدا نتعلم ان انا ابني عنده بطء، اقعد اتخانق معاه كل يوم، ولا اعمل حسابي ان قبل ما اديله الامر بفتره كافيه اديهوله، لان الحاجه اللي انا عايزاه يخلصها في دقيقتين هو هيعملها في 7، الحاجه اللي انا عايزاه يخلصها في ثواني هو هيقعد فيها 5 دقائق. طب وليه احضر البيت، احضر الاختلاف، انا هتحرك شويه بطبعي وهو هيتحرك شويه بطبعه، وهنتقابل في مكان في النص، لكن مش هنفضل نتخانق كل يوم. لو ان المشكله اللي بيني وما بين ابني مش مشكله سرعه، مشكله ملل، ان هو بيمل بسرعه، انا عايزاه يقعد يخلص الهوم ورك كله مره واحده، اقعد 3 ساعات خلص الهوم ورك خلينا نخلص. طيب ده انت علشان انت عندك نوع من انواع البرزيستنس او نوع من انواع الاصرار او نوع من انواع العزيمه، ده الطبع بتاعك اللي انت ورثاه برضه، لكن هو ممكن يكون وارث من الطرف الثاني اللي هو الاب او الام اللي هو الطرف المخالف بقى، وارث منه حته ان عكس بمل بسرعه. فبالتالي مطلوب منك ان انت بدل ما تتخانقي على القعده 3 ساعات، لا هنقعد نص ساعه ونتحرك شويه ونقوم نعمل حاجه ونرجع تاني، نص ساعه ونقوم نتحرك ونرجع تاني. نفضل في حكايه اني اقرب المسافات، وكل شويه ازود الفتره اللي بيقعد فيها لحسابي وازود له الفتره اللي هو بيتحرك علشان ما يزهقش لحسابه، فيبقى شايف ان انا كأم بعمل مجهود علشان اوصل له، ان انا بحاول اغير من طباعي عشان اوصل لطباعه، فهو لوحده هيبقى موتيفيتد، يعني هيبقى شويه عنده دافعيه انه يغير ده.
غير ان طول الوقت حاسس ان في خناقات. الخناقات مش بتوصل له حاجه غير ان في الاخر احنا مستحيل نوصل لحاجه. خلاص يا ماما ودي وشك الناحيه الثانيه، خلاص ما تذاكريليش، خلاص ما تعمليش، وانت طول الوقت حاسه ان انت ام مقصره، ما انت مش عارفه تتواصلي مع ابنك، فانت حاسه انك مقصره، والابن حاسس ان هو لوحده ومحدش باصص عليه ومحدش مهتم بطبعه ومحدش حابب انه يغير اي حاجه عشان خاطره. فنبدا نقعد بقى ايه نتصارع مع بعض في كل حاجه، ودي الطباع دي في حاجات كتير جدا. طب ثانيه واحده، دكتوره ريهام عبد المحسن، استشاري طب نفسي اطفال ومراهقين بمستشفى المعموره، خلينا نتكلم في جزئيتين حضرتك اشرتي عليهم دي، ان الام طالما مش عاجبها سلوك ابنها وحضرتك بتقولي ده مش سلوك ده طبع، فهو اكيد اخده 90% هيكون من الاب. هل ده اسقاط؟ الام مش عارفه تغير الطبع اللي مش عاجبها خالص في الاب، فهي مش عايزه تبقى في نسختين عندها في البيت، يعني كفايه نسخه واحده انا مش قادره عليها وخلاص ربنا يقدرني عليها، ما يبقاش عندي نسخه ثانيه وكمان دي طالعه. يعني مع تحفظي على كلمه اسقاط، انما هي ما بتعرفش تتعامل مع الزوج لان هو زوج كويس، فبتحاول قال يعني تعدل جوزها عن طريق انها تعدل ابنها. قال يعني كده بتحاول تطلع شويه الغضب بدل ما يطلع على جوزها فبيطلع على ابنها. حق مشروع ان هي تعمل كده عشان ما يبقاش في خناقات مع جوزها، وحق مشروع ان هي مش عايزه نسخه ثانيه. لا هو مش حق مشروع لان ده طفل وله شكل، وانا مش من حقي اغير شكل بني ادم ولا اغير من طباعه ولا اعمل منه قالب على مزاجي. ده بني ادم وله شخصيته وله هويته. لما اقمص المعالم دي علشان يبقى موديل زي اللي موجود في دماغي، بالمناسبه مش شرط ان اختلاف الطبع يبقى كده. لو انا كان احد احلامي ان انا ادخل كليه كويسه جدا جدا وفي الاخر لظروف ما انا ما دخلتهاش، فاصبح حلمي في الابن ده انه يدخل الكليه اللي انا كنت عايزاها، ده ما فيهوش حق مشروع. مش مفهوش ان انا بدور على مستقبله. احنا ممكن ننجح في حاجات كتير، ممكن ندخل ننجح في اي كليه في الدنيا، لكن فكره ان الكليه دي بالذات لازم يدخلها عشان دي كانت حلمي انا، مش المفترض ان انا بجيب ابني يحقق احلامي. طيب خلينا نتكلم الجزئيه دي الخاصه بالتدريس بس الدراسه، بس خليني اتكلم الاول في الطباعه. هو انا بربي ازاي؟ مش انا بربي عشان اعدل السلوك اللي المفترض ان هو غلط، مش السلوك العكس اللي انا بعمله. يعني حتى لو انا واحده بشدد ان السلوك جميل، انا كنت هقول لحضرتك كده، انا مش بجيب كتاب وبقول ايه، بس هو منطقي ان انا ما اقعدش 10 ساعات اربط الكوتشي، منطقي مش ان انا ادخل الكتاب ده، لا مش هو اروح مطلعه تاني يا ابني حبيبي اشقل. ده هو علشان طبع حضرتك سريع، لكن هما ما بيبقوش 10 ساعات، هو بيبقى مثلا ضعف مدتك او 3 امثال المده بتاعتك. لكن دي ممكن تنفع في حاجه تانية. يعني الطفل اللي هيكون بطيء شويه انت هتلاقي نفسك في المذاكره اضعف منه. يعني بما ان حضرتك شغله هتلاقي نفسك لما تيجي تذاكري بتنفخي بسرعه، بتقومي بسرعه، ما بتستوعبيش كويس. لكن ده بني ادم بطيء، لما هتقعدي ده بقى البطيء ده لما هتقعديه هيرضى يقعد معاكي وهيقعد كتير وهيحصل كويس. هستخدم البطء ده في حاجه تانية. كل حاجه في الدنيا تنفع تبقى ميزه وعيب. كل حاجه. يعني اللي بيتحرك كتير وشقي ومزعج وعمال بيعمل كل حاجه، لكن ممكن ينجز حاجات كتير جدا. هيوضب اوضته ويخلص حاله ويخلص المفروض يتعمل، وممكن يعمل اي حاجه بكروته بس في الاخر هينجز. هيبقى عارف حدود الوقت امتى ويخلص الساعه كام. البني ادم اللي انا بقول عليه موسوس ومش عارف ايه، الموسوس ده هيطلع شغل مظبوط جدا وما يختلفش عليه اتنين، ويحب يعمل حاجته بنفسه. مفيش حاجه في الدنيا كلها عيب ولا كلها ميزه. حتى الذكي، حتى لو انا ابني ذكي وبيلقط بسرعه، هتلاقي الذكي اللي بيلقط بسرعه ده بيتعبني في حاجات ثانيه كمان، وممكن يكون عنده مشكله انه اناني. الذكي ممكن يكون اناني، عايز كل حاجه ليه، عايز دايما تبقى احتياجاته عنده. فدي مشكله احنا بنقابلها، هي فكره ان انا ببقى عايزه الطبع معين ده بالذات يتعدل عند ابني. طب ثانيه واحده يا دكتوره ريهام، دلوقتي لو ابني اللي حضرتك بتقولي بقى اللي هو بيقعد 10 ساعات، انا بقول 10 ساعات تجاوز ان هو بيقعد وقت كبير، جميل، بيقعد وقت كبير في الكوتشي وعلى المذاكره ما بيقعدش. طب ازاي؟ يعني هو يا ريته حتى طبعه في كل حاجه، لا ده الكوتشي المفروض ان هو يخلصه بسرعه اعيد لي ساعه، والمذاكره المفروض ان هو يقعد بتهني خلاص امامي انا خلصت. وعلشان كده احنا بنقول ان السلوك بيجي من منطقتين. مش كل حاجه هنلبسها للطبع، الطبع لو في كل الحاجات. طب لما الاقي في حاجه كده وفي حاجه كده، وان مش نفس الكاركتر او مش نفس الاسلوب بيتعمل في كل الحاجات، يبقى في جزئيه طبع وفي جزئيه بيئه. بيئه يعني ايه؟ يعني في اسلوب تربيه انا بعمله بيؤدي الى هذا. لو ان جو البيت مثلا مشحون ان دايما الاب والام في خناقات وخلافات ودايما بنزعق لبعض وفي تهديد ان البيت هيتفركش او ان في مشكله هتحصل، او ان الام دايما بتتهم الاب بان انت راجل مالكش طموح، او الاب بيتهم الام بان هي كانت خريجه كليه مش عارف ايه، دايما بنتهم بعض بالدونيه شويه. الطفل هيجيب منين بقى الحماسه واشوف مستقبلي
واعمل، والكلام ده بالنسبه له اللي هيبقى كبير قوي. طب افرضي الام بتقول لازم تشوف مستقبلك وذاكر واعمل مجهود، والاب بيقول له ما تضغطش على نفسك، لا العب شويه وذاكر شويه. بيجي الام بتقول حاجه والاب بيقول تعليمات تانية او بيسفهها قدام الولد. نعم. طب افرضي مثلا ان اللي بيحصل ان هو لما بيجي يذاكر ما بيبقاش فيه اهتمام قوي في البيت، مش شرط الاهتمام عشان هم مهملين، ممكن الاهتمام عشان هم مشغولين. نعم. عندهم حاجات كتير فمش بيقدروا يراقبوه قوي، فبالتالي هو مش حاسس انه مهم قوي ان هو يذاكر، جاي يقول لك انا انجزت كذا كذا فشاطر وخلاص، لكن ما ببقاش مبينه حرص، او ان انا من النوع اللي على طول ناقد. خلصت ده بس؟ يعني انت من صباحيه ربنا في دي بس؟ هو مش دي اللي احنا خلصناها امبارح؟ الله، يعني انت قاعد طول اليوم بتذاكر في دي وفي الاخر بسالك فيها وما عرفتش تجاوب؟ يعني هو عمل مجهود. نعم. المجهود ده كان نص نص، انت ما قررتيش ان انت تشوفي نص نص، انت قررتي ايه اللي ناقص مش ايه اللي اتعمل. نعم. وعلشان كده تبداي تنتقديه او تقارنيه باخوه الكبير اللي بيخلص مش عارفه قد ايه في وقت قد ايه، او ابن عمه اللي بيعمل ايه، فتبص يلاقي ان هو الانجاز بتاعه ما فيش. او مثلا بيكتشف ان هو لما بيذاكر بتعتبر ان دي حاجه عاديه، هو انت ليك شغلانه ثانيه غير المذاكره؟ احنا طب ما ده عادي. ما هو ده بقى اللي بيخلي الولاد عنده ويقرروا ان هم ما يذاكروش. ليه بقى؟ لان هو لما بيعمل مجهود انت ما بتشوفيهوش وبتشوفيه عادي، لكن لما بيجي بقى يجيب درجه وحشه في الامتحان او يوقع سؤال او يرجع تنبهري بان الحاجات اللي انتوا ذاكرتوها امبارح ما تجاوبتش. ليه الحاجات اللي ذاكرناها امبارح ما تجاوبتش؟ بيعندك، عايز يخليكي تنتبهي له كبني ادم مش تنتبهي لنجاحه. في فرق ما بين اللي انت بتبصي على نجاحي وما بين اللي انت بتبصي عليا انا. طب انا مش عارفه بقى اخلص الجزئيه دي ولا ارجع للجزئيه الاولانيه الخاصه بالتربيه. الاثنين مهمين والاثنين هنتكلم فيهم. خلينا نتكلم في الجزئيه دي. هو انا ابني او بنتي هو وراه حاجه غير المذاكره؟ يعني هو مطلوب منه عشان نفسه، عشان ما يجيش يقول انا خلصت، انا عملت لك كذا. حبيبي انت ما عملتليش. يعني انا لما باجي هنا البرنامج ما بروحش اقول له بص انا عملت لك برنامج كذا، لا انا عملته عشان نفسي، ده شغلي. فهو يقول لي انا ذاكر، انا جبت لك درجه كذا، انا نجحت لك. لا يا حبيبي افهم، انت ما وراكش غير المذاكره وما وراكش غير انك انت ما عندكش اختيار تاني. هو الموضوع له جزئيتين. في جزئيه تخص ان حضرتك جايه من عالم ما كانش فيه اي منغصات او حاجات كتير في البيئه، ما كانش وراكي غير المذاكره، فانت جايه من بيئه ما بتعملش حاجه غير المذاكره. لكن ابنك مش زيك. ابنك فيه اصحابه وفيه خروجات وفيه مولات وفيه تاب وفيه جيمز نزلت جديد وفيه احداث على الفيسبوك والانستجرام، ولازم انزل صوري وشكلي بالبوز الفلاني وشكلي في عند الرحله الفلانيه، وبعدين صحابي مش عارفه بيروحوا فين واصحاب تانيين بيجيبوا ايه. فاصبحت الحياه عندي مليانه مغريات اكتر بكتير قوي من ان انا اقعد اذاكر. ده غير ان ممكن يكون انا مثلا يعني فكرتي عن الناجحين في المجتمع مش كلهم الناس اللي بتذاكر. ممكن اكون شايفه النماذج الناجحه مش كلها بتذاكر، او مش كل اللي بيذاكروا نماذج ناجحه. فيبقى ليا وجهه نظر ان لا يشترط ان انا علشان انجح اذاكر، ممكن يبقى فيه طريقه ثانيه. فبالتالي دي قصه. نعم. القصه بقى اللي بتبقى مهمه زي قصه ان احنا جايين من عوالم مختلفه، انت جايه من عالم وابنك جاي من عالم ومش قادرين تقربوا من بعض، اللي هي فكره طريقه التربيه اللي بتخلي الحياه ماتيرياليستيك، او احساسنا دايما ان انا لازم ابني يبقى طالع عينه مليانه، فاجيب كل الالعاب واجيب كل الحلويات واجيب كل الاكل ونروح كل الرحلات اللي هو خليه اتعس انسان في الدنيا بان انا بحقق له كل احلامه. القصه ببساطه ما بيبقاش قادر يتعامل مع اي قدر من الاحباط، وطول الوقت بيبقى عايز دعم وتشجيع عشان يتحرك اي خطوه، وكل حاجه بيبقى حاسس انه عمل فيها مجهود كبير جدا جدا، لان انا من غير مجهود اصلا طلباتي بتبقى مجابه. فلما الحياه بتبقى كلها طلبات مجابه بيتحول بني ادم اسهل حاجه بتضايقه، اسهل حاجه بتحبطه، فبيبقى عايز دايما دعم. لا على طول شجعيني يا ماما، على طول قدري اللي انا بعمله، اي حاجه خليكي ورايا تابعيني قولي لي شاطر وبرافو. احنا اللي بنبقى عملنا كده بطريقتنا اللي بيبقى فيها جزء كبير جدا طلبات مجابه طول الوقت، ما يبقاش محروم. فكره ان ابني ما يبقاش محروم دي هي فكره مغلوطه واحنا كلنا مصدقينها ان اهم حاجه ما يبقاش محروم. ده غير ان في حاجات احنا بنعملها احيانا كتير قوي برضو بتفقدنا مصداقيه مع اولادنا، وبتخلي الولاد ما يتعاملوش معانا بالدرجه اللي يبقى فيها انفتاح او نتكلم مع بعض او نقول ان انا عندي المشكله الفلانيه. فكره التخبيه، يعني لو في مشكله في البيت ما نقولش، لو الظروف الماديه حصل فيها تغيير ما نقولش، لو بابا وماما في مشكله وفي انفصال ما نقولش، لو في حد مريض في العيله مرض موت ما نقولش، لو ان في حاجه تخص الطفل نفسه ما نقولش، واحنا فاكرين ان احنا كده بنحميه. هي الحمايه الزايده دي بتوصل ايه؟ اولا هيعرف الحزن ما بيموتش حد، لكن هو المشكله ان هو بيفقد مصداقيه، بيفقد ثقه في امه او بيفقد ثقه في ابوه، ان انا وثقت فيك وصدقت الكذب اللي انت قلته لكن طلع كذب. انت في دماغك انك بتحمي، لكن الرساله اللي واصله حاجه تانية خالص.
فدي مشكله احنا بنقابلها. ان ازاي ممكن تبقى انت فاكره ان علاقتك بابنك علاقه طيبه وقائمه على الاحترام والثقه، وهو اللي حاصل في دماغ ابنك مش كده بالظبط. اللي وصل له غير كده. فاحنا ساعات ما بناخدش بالنا كمان ان احنا ايه، افتكر ان انا مصاحبه ابني وان احنا طول الوقت بنتكلم مع بعض. لا، احيانا كتير عايزين نفرق ما بين اني اتكلم معاه او اني اتكلم اليه. الاثنين مش حاجه واحده. اتكلم معاه يعني زي ما احنا قاعدين كده راس براس بنتناقش وبنتكلم مع بعض زي اتنين كبار بالغين بيتناقشوا في حاجه. لما اخد مع ابني القعده دي اسمها بتكلم معاه. لكن بتكلم اليه يبقى انا واقفه فوق. مش بس اوامر، لان الامهات واصله لها فكره ان من فوق يعني اوامر. لا، النصايح من فوق برضه. طول ما انا قاعده مع ابني وانا بعمل حاجه ده انا بنصحه. ما هو كتر النصايح دي بتوصل رساله تانية. يعني لما اتكلم بالطريقه الفلانيه، وطي صوتك، ما تشوحش بايديك كتير، اتكلمي ده منظر المكياج، منظر البنطلون اللي انت لابساه، منظر ايه الحلاقه اللي انت عاملها. كل الكلام ده بيوصل نقد، مش بيوصل نصايح، مش بيوصل حب. انما كالمعتاد بيوصل الطريقه اللي انت عايزه ابنك يكون عليها. المشكله ان احنا لما بنحب اولادنا بنحبهم بطريقتنا، مش بالطريقه اللي هم عايزين نحبهم بيها. زي بالظبط هدايا عيد الميلاد. يفرق كتير قوي ان حد يجيب لي هديه في عيد ميلادي وما بين حد يسالني عايزه ايه في عيد ميلادك. وانت حاسبين ايه نعمله؟ يعني انا عايزه افهم دلوقتي، تحسسيني انا عايزاهم انتحر مثلا. يعني المفترض ان كلنا بنربي بنفس الطريقه اللي حضرتك بتقوليها دي انها غلط، وكلها بنعملها احنا من منطلق ان احنا بنحب اولادنا. يعني انا بحب ابني او بنتي عشان كده انا عايزاه يذاكر، عشان ما فيش اختيار تاني عشانه وعشاني كمان عشان يفرحني ان هو يذاكر. ما عندوش اختيار تاني غير ان هو ينجح، ما عندوش اختيار تاني غير ان هو يشفل وحياته ما تبقاش رتيبه، ما ينامنيش لغايه الظهر. فخليني افصل كل الحاجات اللي حضرتك قلتيها، اللي زي ما بقول لك من الحب ما قتل. كلنا بنعمل لحضرتك بس علشان هقف عند الحته دي اللي حضرتك احنا بنعمل كل الغلطات دي. هو بالمناسبه مش كل ده وحش. يعني هل يعقل ان انا هقعد مع ابني اقول له ما تذاكرش او ما اديهوش تعليمات؟ ما انا عشان كده لو سمحتي لي دكتوره ريهام، انا بقول لحضرتك دكتوره ريهام عبد المحسن، استشاري طب نفسي اطفال ومراهقين مستشفى المعموره. عشان كده انا هرجع مع حضرتك من البدايه خالص وناخدها واحده واحده عشان افهم انا كأم بعمل ايه غلط وانا شايفه ان هو صح، ومستغربه ان ابني بيعمل كده وابني بقى بيعاندني راس براس. ده احنا مش بنتكلم في مراهقه، لا ده احنا بنتكلم ان 6 و7 سنين بيرد عليا بمنطق، يعني الحجه بالحجه وانا مش عارفه ارد انا كمان. خلاص، فخليني اتكلم من البدايه اللي حضرتك بتقولي لي ان انا ما انسخش شخصيه ابني وانما اسيبه يعمل اللي هو عايزه. انا مش اسيبه يعمل لا، ثانيه واحده من اللي هي الجزئيه ان هو انا بقول لك هيقعد 10 ساعات كنايه عن الكسره اللي هو بيعمل الكوتشي. لا، انا مش عايزاه ان هو يطلع نسخه من ابوه اللي انا كارهه الصفه دي في ابوه، ده لو كان صحيح زي ما حضرتك بتقولي. فانا مش عايزه انزل ويندوز تاني يطلع لي هو نفس الويندوز القديم. انا عايزه حاجه تبقى جديده، وعايزه ابني يبقى احسن اختراع في الدنيا. كويس؟ فحبيبي عشان ما تتعودش على كده، ما ينفعش بابا تقعد تعمل الكوتشي 10 ساعات. ده بيتعمل كده واروح عامله له اهو خلص في فهمته ثانيه. ليه يا بابا ما تعملش كده؟ الرساله اللي حضرتك بتوصليها لابنك لما تربطي انت بقى الجزمه بتاعته في فهمته ثانيه، رساله بايه؟ ان اللي انت عملته النوم ده ملوش لازمه، انك انت نايم على الكوتشي ان الحاجه اللي انت لاقيها صعبه دي تافهه وخلصت. طيب الرساله دي معناها ايه؟ هل بتوصلي له رساله ان هو ولد جامد وشاطر وجدع؟ انت بتوصلي له رساله ده انت فاشل لدرجه ان الحاجه اللي بتتعمل في فهمته ثانيه. لا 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 لا, لا اسمعيني بقى. بص يا حبيبي، علشان كده الطريقه يا فندم في فرق. بالمناسبه احنا مش بنختلف في محتوى كلامنا مع اولادنا، احنا بنختلف مع الطريقه. يعني انا هيبقى الغايه بتاعتي زي حضرتك بالظبط ان انا اوصل لمرحله يعني ربطه الكوتشي يخلص، فما فيش يعني الموضوع مش مستاهل. بس مش هوصلها كده، مش هروح ماسكه الكوتشي بص اهو بيتعمل. لا، انا عارفه الجمال هيسمعوا. انا عارفه ان الموضوع صعب، وانا عارفه ان انت بتحب تاخد وقتك وانا مقدره ده. بس مع بعض هنبدا نتعود ان الوقت يقل شويه، وهنعمل نظام نخلي كل يوم الوقت يقل اكتر واكتر. وايه رايك ممكن نعملها بتايمر، نشوف النهارده قعدنا قد ايه وبكره قعدنا قد ايه. انا عارفه ان اللي انا بقوله بيزهق، بس في الاخر هتلاقي النتيجه. مش هتجيبي ابنك عنده 17 18 سنه مفيش لغه حوار بينكم، لا مش هتجيبيه في السن الكبير ده وتعجزينا كلنا كدكاتره بنتعامل في الطب النفسي. تنسي تجيبي لي شحط تقولي لي مش عارفه اتواصل معاه وان احنا ما بنتكلمش مع بعض او متخاصمين او علاقتنا مقطوعه او ساب لنا البيت او اي مكان. لان لو حضرتك تعبتي نفسك في الفتره الاولانيه دي ووصلتي له ان احنا مختلفين بس عارفين نتكيف وعارفين نعيش مع بعض، هي رساله عايزه اوصلها لابني ايه؟ مش ان احنا متسقين، لا احنا مختلفين. انت عندك طبع وانا عندي طبع، بس بنقرب المسافات. الامهات انا
انا بعلمهم حاجه كده عشان نبقى بنتكلم بطريقه عمليه وما يبقاش كلام انشا، زي اشاره المرور. مش في احمر واخضر واصفر؟ نعم. السلوكيات كلها بتتعمل بنفس الطريقه دي. في سلوك انا هسميه وانا قاعده مع ابني، هنعمل جدول كده ونحط سلوك احمر. سلوك احمر اللي هو ايه؟ مرفوض. ده مش ممكن هيتعمل في البيت، يعني مش ممكن يتعمل في البيت، ده اسمه سلوك احمر. نعم. السلوك الاخضر اللي هو ايه؟ مسموح. كويس. خلاص خد مساحتك فيه، انت طبعك في الحته دي مختلف عن طبعي، مش مهم بس يعني هعمل نفسي مش شايفه. الاخضر بقى اللي هو ايه؟ الاصفر. احنا الاخضر خلاص اللي هو اللي احنا حقيقي قررنا ان احنا نطنشه. والاصفر بقى اللي هو ايه؟ اللي هو على حسب. يعني اليوم ده لو انا ابني كان مرهق جدا اليوم ده، او متخانق مع واحد صاحبه، او المدرسه عملت له بانش في المدرسه وجاي متعفرط ومتعكنن، وراح عمل سلوك من السلوكيات اللي هي الاحمر، نعديها. هعديها اليوم. التغافل يعني. هتغابى شويه. مش هيجرى حاجه ابدا ان انا اروح مطنشه اليوم ده، لان هو مرهق بقى. اليوم ده جعان، اليوم ده ما كانش نايم كويس، اليوم ده انا عارفه انا راجعه من الشغل متعفرطه، فمش هظبط انفعالاتي، وممكن انفعل بزياده وازعق واقول كلام مش مظبوط وارجع اندم عليه. فخلي اليوم ده خلاص ننقل على اللون اللي بعده. لما انا ابقى قاعده عامله مع ابني جدول زي كده وبتفاهم وبتناقش، برضه من منطلق اني بتكلم معاه وبنحلها، يرضيك ايه ويرضيني ايه ونوصل المسافات. احنا بنعمل نظام للتقييم بتاع الطباع ده لمده 5 ايام مثلا. اقعدي اتفرجي على طباعك واقعدي اتفرجي على طباع ابنك وشوفي المناطق بتاعت الخلاف اللي بينكم قبل ما نوصل لمرحله ان احنا نسمي ان الولد ده عنده مشكله في السلوك. قبل ما اعمل كده الام تفضل تشحن نفسها يعني خلينا بقى ناخد الكوتشي ده نموذج. ما ربطش الكوتشي، تروح هي تعمل الشاي وترجع لسه ما ربطش، فطبعا هي عماله بتزود عماله بتزود حده الانفعال وخلاص هتوصلي له. ما يكونش لسه طبعا عمل الكوتشي وتروحي ضرباه بالكوتشي. تخيلي بقى، تخيلي. وهو ملهوش اي ذنب، لكن حضرتك عاقبتيه على طبع. لكن كان يفرق كتير قوي لو كنت انا منظمه دماغي، بحيث ان انا ابقى عارفه ايه ده وايه ده ومتفقين، والنظام والتايمر والوقت وكل ده متنسق على كل طبع من الطباع. ده اللي انا كنت هساله لحضرتك. نعمل التايمر ده كلعبه على كل حاجه هو بيعملها، يجوز ولا ما ينفعش؟ على حسب ايه الطبع وعلى حسب علامات المرور اللي اتفقنا عليها. لو ان الدنيا ماشيه على السكه اللي فيها اخضر ماشي زي الفل، الدنيا جميله، ما هخليها لعبه وجميله. لا في الاحمر مش هطلع تايمر. الاحمر ما فيش تايمر. نو، ده مش هيتعمل، يعني ده مش هيتعمل وما فيهوش نقاش وما فيهوش جدال. في فرق. الامهات للاسف واصله لهم الاقي بنفسي بتسال، يعني ادلع ابني ولا ابقى ناشفه عليه؟ لا يا فندم، ما فيش حاجه اسمها كده، في حاجه اسمها حزم. لا انا بدلع ابني ولا ببقى قاسي عليه، انا لا المفروض اعمل كده ولا المفروض اعمل كده. اللي هو ايه شكله ايه الحزم؟ بس عشان واضح ان احنا عندنا مفاهيم مختلفه عن المفاهيم الصحيحه، مفاهيمنا كأمهات يعني. شوفي الرساله اللي انت بتنقليها بالقسوه ايه، والرساله اللي بتنقليها بالدلع والحمايه الزايده اللي في غير موضعها ايه، وانت هتعرفي ايه الحزم. الحمايه الزايده والحمايه، لا اوعى تقع من الكرسي، لا ما تعديش الشارع لوحدك، لا خلي بالك من الطبق اللي هيتكسر في ايدك، لا ما تجيش جنب البوتاجاز. انت بتوصلي له ان العالم ده حاجه تخوف. طول الوقت المفروض ابقى خايف وقلقان وهتاذي، فطول الوقت انا حاسس بايه؟ انا ضعيف، انا طول الوقت شخص vulnerable، او ممكن تحصل لي اي مصيبه في اي لحظه، فهيحصل ايه؟ هتعلق فيكي، هبقى طفل ضعيف خايف جبان. امال اخليه ياخد باله ازاي؟ مش بالطريقه اللي بيبقى فيها قلق كتير. المشكله ان دايما اللي بيعملوا نظام الحمايه الزايده هم امهات عندهم قلق اصلا. هي اصلا بتخاف من الصراصير، فلو شافت صرصار هي اللي بتنط فوق الدولاب، مش هو لسه ما اتعلمش يخاف من حاجه، هي اللي متعلمه انها تخاف، فبتبدا تخاف وتعمل رد فعل. هو ما بقاش شايف الحاجه اللي قدامه تخوف، بس لما بيلاقي رد الفعل الخايف قوي عندها بيبدا يخاف. طب اقول لك حضرتك على حاجه، انا اساسا فاتن حمامه مأثره فيا قوي لدرجه انا بكلمك بجد، انا بترعب بالقطر. قطر بالنسبه لي رعب. فاتن حمامه خلاص ابنك ما يعرفش ان القطر ده حاجه مرعبه. لا ده انا وصلت له ده انا وصلت له ده والله العظيم. يبقى احنا يقول لي انا ما شفتش الافلام دي. لا شوف يا حبيبي، عشان لا مش شوف يا حبيبي ايه حضرتك ان شوف يا حبيبي، هو انا ببص يمين وشمال وبعدي، لكن فكره اني اترعب من منظر الفلانكات ليه انقل له القلق بتاعي من ذكاء الامهات. دي حاجه انا بطلبها للامهات كتير، ان هي ذات نفسها تعالج مشكلتها الاول. عالجي مشكلتك. ما خلاص انا عايشه في المشكله دي بتاعت القطر وفاتن حمامه وهتموت في نهايه الفيلم. انا عايشه في القصه دي خلاص. ليه علاج سلبي والله في السن ده بعد الحلقه، فانا بديلها لابني لا ما تروحش لصاحبك اللي ساكن بعد القطر. اوصل لحضرتك حاجه سبيسيفيك فوبيا، او اللي هي الخوف الشديد قوي ده ناحيه حاجه معينه ما فيش بني ادم بيتولد بيها. دي كلها مكتسبه. يعني انا قلدت ابويا او امي اللي بيخافوا من الحاجه دي. الام اللي بتنط من الصرصار، الام اللي اول ما النور يتقطع تعالى يا ابني تعالى جنبي، لحسن ما تخافش ده الدنيا امان، ما تخافش ايه وانت انا خايفه اساسا. وهكذا. او الام اللي لغايه مثلا هذه اللحظه لازم تبقى البيت كله منور، او جوزها مسافر او بايت بره، فتفضل قاعده كده على السرير ما بتنامش طول الليل، فكل ده ابنك شايفه. فانت اللي بتربي فيه الحمايه الزايده والتدليل اللي
طفل انت علمتيه يكون سلبي وما بيعرفش يعمل حاجه ان هو يبقى بعد كده من فضلك ما تطلبيش ده. نيجي بقى للقسوه ونشوف القسوه دي انت بتوصلي بيها ايه. نفس الحكايه، العنف الزايد، النقد اللي طول الوقت، ان طول الوقت اهزق اشتم قدام الناس او من غير قدام الناس، طول الوقت ان انا عايزاك تعتمد عليا، انا عايزاك ما تبقاش ما تعملش حاجه جريئه، ما تعملش حاجه مختلفه، دي اسمها قسوه. ما اديكش فرصه ان انت تو اكسبلور او تتحرك بطريقه فري، ان انت تبقى بني ادم حر تجرب. لا احسن لو جربت تتاذي او يحصل لك حاجه. فطول الوقت معيشه جو قلق، جو فيه خوف وعنف، فطول الوقت متعرض لتهديد ومتعرض للخوف. الطفل اللي بيبقى زي كده طبعا بيبقى عنيد لاقصى درجه. انت عودتيني طول الوقت على اني اخاف منك، فبعمل اللي في مزاجي من وراكي. يا ابني اعمل مش عارف ايه، حاضر يا ماما. يا ابني ما انا قلت اعمل مش عارف ايه، حاضر يا ماما. يا ابني دي المره ال 15، حاضر يا ماما. هيقعد يقول لك حاضر من هنا للصبح، مش هيقول لك لا انا مش هعمل، مش هيبقى جريء انه يرفض. لكن هيبقى عنده الحاجه اللي احنا بنسميها العناد السلبي، اللي هو انا هجننك وبرضه هعمل اللي في مزاجي، اللي هو اللي انت عكس اللي انت عايزاه. فانا همشي معاكي طول الوقت بالعكس، لان انت علمتيني طول الوقت اني ما اواجهش، انت علمتيني اني اخاف منك، علمتيني ان يبقى في مسافه بيننا، يعني ما تبقاش الدنيا مرتاحه في العلاقه بيننا. طب الشعره اللي ما بين ان هو يخاف مني وان هو يعمل حساب لزعلي، طريقتي في الكلام. ايه الفرق ما بين الام القويه والام الضعيفه؟ الام القويه مش اللي بتضرب، والله مش لما تغلط تتضرب. الام القويه هو اللي بيشوف في المواقف الصعبه قادره تمسك اعصابها وقادره تتعامل مع الموقف بقوه. مش انت عارف مش عارف ايه، طول ما انت بتصرخي انت بتدي رساله بني ادم فاقد السيطره، بني ادم غضبه اقوى منه. هتيجي انت بقى بكل بساطه وتنصحي ابنك، انت ليه ضربت زميلك لما عمل لك مش عارف ايه؟ بقى كنت غضبان. يعني ايه كنت غضبان؟ مفيش حاجه اسمها كنت غضبان، ما انا شفتك كنت غضبانه قبل كده، ولما كنت غضبانه كنت عماله بتزعلي. ايوه بس احنا بنربي، انت ما بتربيش صاحبك. ما هو احنا بنربي وفاكرين ان احنا بنربي بالكلام. يا فندم التربيه بالتقليد. ما ينفعش اقول لابني لازم تلتزم بالصلاه وهو شايفني ما بصليش. ما هو طبعا لازم يلتزم بالصلاه والكلام كويس، فاهمه. بس لما هيشوفني بقوم وبصلي وبتوضى، لما بيشوف الحاجات دي هيحس ان لازم اعمل كده. لكن المطلوب مني ان انا ابقى كويس في البيت وانتوا مش معايا على الخط ليه؟ طب معلش كتير بيحصل كده ان الام والاب بيكونوا ملتزمين حتى بالصلاه وتلاقي الولاد مش ملتزمين. وهو الموضوع ملوش علاقه بالصلاه، هيبقى لا انا بتكلم، ما هي احنا بنتكلم على الاساس برضو. ايوه ما هو الموضوع ملوش علاقه بالصلاه، هنعتبر عدم الصلاه سلوك برضو، هندخله في نفس الدايره بتاعتنا. سلوك ايه؟ هل السلوك ده بهدف انه يعندك؟ انت بتصلي، طب انا ما عندك مش عايز اسمع كلامك. طب هو هنا ليه ما بيقلدش؟ ما هو علشان هو الاصل التربيه اني اقلد، ما عدا ان يكون اسلوب التربيه غلط اصلا. مش احنا اتكلمنا ان في جزء متوارث وفي جزء مكتسب. مكتسب منين؟ مكتسب من التربيه. فانا طبعا المفروض ان انا اقلدك، لكن في نفس الوقت في طريقه التربيه بتاعتك فيها اهمال، فانا ممكن ما اقلدكيش. انت بتهمنيني طول الوقت، مش حاسه بيا، بقعد اعيط، ما حدش بيهتم، ما حدش بيشوف حالي، ذاكر من غير ما حد ياخد باله ان انا النهارده مثلا كنت خاصمه واحده صاحبتي، او صحابي عملوا حفله وما عزمونيش، او المدرسه كلمتني بطريقه مش كويسه، او ضحكت عليا الفصل. كل دي حاجات كانت مهمه، لكن انت ما سالتينيش غير على المذاكره بس. لان دي مهمه دلوقتي، يعني صاحبتك اللي انت متخاصمه معاها هتتصالحي بعدين، والمدرسه قالت لك كلمه لكن دي هتعدي. اوحش رساله بتوصليها للبنت والله ان مشاعرك تيجي بعدين، ونتعامل بطريقه الواقع. الواقع بيقول ايه؟ ان المصلحه اولا والمذاكره اولا والمش عارف ايه، وانا مشاعري تيجي نمره 2. ما هو هتبقي حضرتك ما تختلفيش كتير عن الاب اللي بيقول لابنه ما تعيطش انت راجل. طب ما دي حقيقه. لا ثانيه واحده، انا بكلمك بلسان كل الاباء والامهات. انت بتعلمي ابنك ان مشاعره مش مهم، وان المفروض ما يعيطش، المفروض ما يعبرش، يبقى زعلان، يبقى غضبان، يبقى متالم، يتكتم. عارفه اللي بيحصل ايه؟ بياخد المعلومه اللي حضرتك قلتيها دي ما تعيطش ويكمل بيها العمر كله. ويجي لنا بقى وهو كبير بيشتكي انه لما فسخ خطوبته ما زعلش، انه لما ما توفقش في الشغل ما زعلش، انه لما جاي يتجوز ما فرحش. كل مشاعره اتقفلت، وكأن الامر بتاع ما تعيطش قفل على كل المشاعر، وصل للمخ اقفل، ما تنزلش بقى اوبشن مشاعر لبقيه الجسم. فبالتالي لا هغضب ولا هحزن ولا هفرح ولا هخجل. خليه زي راجل جامد كده، ما يبقاش قاعد. الكلمه اللي بنقولها لاولادنا الصبيان يعني، ما تعملش زي البنات، انت تقعد تعيط زي البنات. لا يا حبيبي اجمد شويه، استرجل. طيب نيجي بقى على حته العياط دي، لانها بنتكلم عنها جزء منها فيه طباع سنسيتيفيتي ليفل، اللي هو غالبا بقى في حكايه العياط دي هتبص تلاقي الاب هو اللي جايب الولد بقى ساعتها، ان منين ما حد يجي جنبه اهو شايفه تربيتك يا هانم، هاتك يا عياط. ايه الحكايه دي مش عارف ايه، تبقى الام فرحانه، الواد حساس،
بني ادم رومانسي عنده شعور بيحس بيا، الاب يبقى شايف ايه الواد البنت ده فمش عاجبني، فتكتشفي ان فيها حته طباع شويه ملمسه على طباع. بس احنا في نفس الوقت هنبقى محتاجين، هل يا ترى في كل مره نحس بمشاعر معينه نعبر عنها بالدموع؟ ما عندناش وسائل تعبير تانية. المشكله ان احنا بنفترض ان الابن لازم بالكتالوج بتاعه جاهز، المفروض هو عارف. لا، هو جزء من التربيه. زي ما انا مهتمه باني اعلم ابني ويطلع الاول على الفصل، مهتمه ان انا الكتالوج ده انا اللي بساعده فيه. ازاي اساعدك في انك تعبر عن مشاعرك؟ هو مش هيعرفها لوحده. ممكن نعبر عن مشاعرنا باكتر من طريقه. ممكن لما ازعل من صاحبتي اقعد اعيط، انت ممكن تعلميني ان انا لما ازعل من صاحبتي اتكلم معاها، اعاتب، نراجع نفسنا، نتكلم مع بعض. مش كل مره هعيط واقعد على جنب، اخليها تراجع الموقف اللي اتخانقت فيه مع صاحبتها. طب ما يمكن كنت انت مثلا هي قالت كلمه كذا انت فهمتيها غلط، او انت قلتي حاجه فلانيه فانا فاهمه غلط. تعالي نتعلم مع بعض اسلوب حل المشكلات. في الاول هسمح لها تعبر بالمشاعر، وبعد كده نتعلم بقى طريقه الواقع اللي هو هنتعلم نحل المشكله دي ازاي. هو احنا في كل مره نقعد نخسر في اصحاب؟ ولا الافضل، وده اللي احنا بقى بنتكلم فيه، مشكله اكتر مشكله بتحصل في الدراسه، على طول ابنك جاي معيط علشان اتخانق وعشان اتضرب وعشان سابوه، وانا مش عارف، ما بعرفش اصاحب ليه وما اعرفش بيسيبوني ليه، وبيروحوا يصاحبوا الولاد التانيين او يروحوا بيصاحبوا البنات التانيين. ودي طبعا اكتر حاجه بالمناسبه طبعا بتزعجهم، طبعا بتاثر على، مش بس مزعجه، هي بتاثر على ثقتي بنفسي، ان انا ما ببقاش حاسس ان انا بني ادم كويس. ما كل دول بيتعاملوا وكل دول مصاحبين بعض وانا لا. التصرف بتاعي يا اما انزواء وانعزل وماليش دعوه بحد واقعد على جنب كده، التصرف الثاني اللي هو نظام بقى انتقم، انا هغلس عليكم بقى. منين ما هلاقي تجمع ليهم مع بعض كل الصحاب اللي صاحبوا بعض دول، اروح اغلس واضرب واعمل مشاكل، ويبقى طول الوقت فيه شد. ويتوصف الطفل ده بان عنده اضطراب سلوك، وهو ما عندوش اضطراب سلوك، انما احنا ما كلفناش خاطرنا نعلمه مهاره حل المشكله. انا لما اصحابي يرفضوني او يتعاملوا معايا بطريقه مش كويسه اعمل ايه؟ مش هقول له ما تعيطش، حطي حلول. يعني دايما الكلام بالصوره الايجابيه افضل كتير من الصوره السلبيه. بلاش كلمه لا تفعل، خلي دايما الكلام بلهجه افعل. حطي حل، ابنك هينسجم مع الحل. يعني يعيط وكل حاجه، وحاجه مشروعه جدا ليه كراجل صغير او كبير، بس مش دي نحل مع بعض المشكله. لكن انا لو سبته يعيط بس، طب ما هيعيط في كل ازمه بس كده خلاص. انا ما فدتهوش. اقول له ما يعيطش بس كده خلاص، يقفل مشاعره. دي كده ولا دي كده. هو المشكله عندنا الامهات بياخدوا جانب من الجانبين. زي لما تيجي ابنك يجي يقول لك انا اتضربت في المدرسه، وما ضربتش اللي ضربك ليه؟ ده راي بابا، اما راي ماما ما بلغتش المدرسه ليه؟ فكل مره يبقى ماما ليها راي وبابا ليه راي، والولد واقف الاثنين مش عارف مين فيهم اللي صح، ولا قادر يعمل ده ولا قادر يعمل ده. طب بالنسبه اضرب اللي يضربك، اللي يضربك اضربه، دي مدرسه ايه؟ هي نفس النظريه. تعالي تاني، الولد ده امكانياته ايه قبل ما اديله نصايح بصوره مباشره؟ مفيش حاجه سهله في شغلتنا للاسف، انا عارفه. لا انا حاسه ان حضرتك شايفاني انا صوره الامهات كلها فيا. ما هي المشكله الحقيقيه ان وجهه نظر الامهات او الاباء بيبقوا كده. ما انا لازم اقول له لو حد جه ضربك لازم يضرب، امال يعني اسيبه يتضرب؟ طب لو ابني البنيه بتاعته ضعيفه، طب لو ان اكتر من حد اتكتر على ابني، وانا رحت قايله له ان الوسيله الوحيده اللي صح انك تضرب، انا بوصل له رساله بايه؟ طب معلش بس هو جاي مضروب وبيعيط، ايه يا حبيبي ازاي؟ كان البديل انه يعمل ايه؟ ان انا اشجعه ان هو يروح ضربهم، كانوا هيضربوه اكتر واكتر، وكان هيحس بهزيمه اكتر، وكان هيبقى قدام الناس وجمع اكبر. طب امال هو يعني يعمل زي البنات ويروح يشتكي للمدرسه ما ياخدش حقه بايده؟ وهي دي بقى وجهه نظر الام، اللي هي دايما بيبقى رايها لا روح اشتكي. طب انا لو رحت اشتكيت ده كل الناس هيضحكوا عليا، اكيد ده انا هتفضح، او انا اجي لك المدرسه. طبعا دي فضيحه ثانيه. طبعا اللي جايب امه وجاي ده دي فضيحه ثانيه. طب ايه بقى الحلول؟ لا، ما هي الحلول دي معانا، ان مره هقول له ده، ومره هقول له خد حقك، ومره هقول لك اعمل مجموعه معاك. دايما الطفل اللي لوحده عرضه ان هو يتضرب اكتر من الطفل اللي معاه مجموعه. نقي شويه من الصحاب فتبقى انت موجود وسطهم، ما تبقاش واقف لوحدك، واقف وسط مجموعه كبيره. ما تروحش تضرب اللي ضربك وهو وسط ناس، يبقى تاخد حقك في وسط لما يكون واقف لوحده. اروح اعلمه رياضه بحيث يبقى عنده ثقه، بحيث ان هو مش هيضرب حد بس يبقى عنده ثقه انه يقدر هو قوي. فهي القصه بتبقى كده، ما ينفعش ادي حل واحد لمشكله. ده مش اسلوب حل المشكلات. هي المشكله بتبقى عند الامهات والاباء ان هم ذات نفسهم ما عندهمش اسلوب حل المشكلات، هم عندهم حل واحد للمشكله. طب وينفع لكل الولاد بس يعني لو البنت والولد وكل ابنك الكبير الحساس زي الولد، البارد زي البنت، الثلاثه ما فيش اي مشاكل. مش في عيل بيبقى نكدي مثلا شويه زياده، في عيل بيبقى فرفوش وبيضحك، اتضرب النهارده جاي بيضحك والدنيا زي الفل وسعيد جدا، وده كمان نتخانق معاه، انت ما عندكش دم، ما عندكش كرامه. بالظبط. فهي بتبقى ماشيه كده. انا اقول حل واحد
لازم نمشي على كله. بالظبط كده. كل العيال والمفروض هم يدخلوا فيه باي صوره. نعم. وماليش دعوه بقى لان هم ما عرفوش يتاقلموا على الحل اللي انا قلته. طيب دكتوره ريهام عبد المحسن، استشاري طب نفسي اطفال ومراهقين بمستشفى المعموره. خلصنا من التربيه الى حد ما، ولو ان كل موضوع مع حضرتك عايز سهره الحقيقه، مش عايز جزء من حلقه. خليني ادخل في المذاكره. وابني النهارده ولا متخانق مع اصحابه، ولا بنتي المدرسه مزعقه لها، والحياه لذيذه وكل حاجه، ومش عايز اذاكر، او هو ده اسلوبه في الحياه، يقعد يمسك الورقه خلاص انا خلصت. ايه ده؟ لا ما خلصتش، تقعد تذاكر. طيب قبل بقى ايه، يعني في حاجه اسمها فرشه المذاكره. دي فرشه كده زي فرشه الخضار، اللي هو بالظبط عامله ازاي، بيتمهد لها. يعني هل ابنك جاي جعان ولا مش جعان؟ جاي مغبر ومطرب، اديتيله دش ولا مش اديتيهوش دش؟ كان نايم امبارح كويس ولا محتاج ان هو ينام؟ دي حاجات اساسيه. كويس. نيجي بقى للحته العضويه. انت متاكده ان ابنك ما عندوش انيميا؟ ما عندوش ديدان؟ ما عندوش مغص في بطنه؟ ما عندوش مشكله صحيه تخليه ما يقدرش يقعد على المذاكره ويعمل مجهود؟ لان في امراض كتير قوي ما تبقاش باينه. نعمل مجهود ويبقى باين ان احنا كسلانين، وهي الحكايه ان احنا فعلا عندنا مشكله. نعم. نيجي بقى، هل مثبته مكان معين مثلا بنذاكر فيه علشان في كل مره، ولا احنا بنذاكر على ترابيزه السفره وبناكل على ترابيزه السفره وبنتفرج على التلفزيون على ترابيزه السفره؟ كويس. فهي دي برضو حاجه من الحاجات اللي انا بس مثبته. عملت كل حاجه. وبعدين بقى هنيجي نبدا مثلا. ابدا الاول مع الطفل اللي بيكون عنده عند شويه او بيجادل كتير او ما عندهوش الحماسه اللي في الاول. نختار نبدا بايه؟ الطفل اللي عنده مشكله، بدل ما مش هختار حاجه خالص، ما سيبهاش مفتوحه. نبدا بكذا ولا كذا. انا كده زنقته خلاص، انا حطيت اختيارات. نبدا بدي ولا بدي؟ خلاص هنعمل صفحه نقعد فيها وقت قد ايه؟ هنعمل نتفق. هنبدا احنا الاثنين ولا نبدا هو؟ انت متعوده ان انت بتبداي مع ابنك وبعد كده تنتشري، ولا بتسيبيه؟ لا قولي لي صح بقى ايه؟ هي ما فيهاش صح. يا اما بتبداي معاه يتحمس وبعد كده تروحي بقى على المطبخ بتاعك وحاجه وتعيشي حياتك، يا اما هو بيبدا مع نفسه ولما يعوزك يندهلك، او هو بيبدا وبعد كده حضرتك بتشقري على فترات، او تيجي في ميعاد البريك. يعني احنا متفقين ان احنا متواصل نص ساعه راحه 5 دقائق، متواصل نص ساعه راحه 5 دقائق. خد ادي قدامك نص ساعه، المفروض ان انت تكون خلصت الصفحه دي تمام، هجي لك كمان نص ساعه عشان ناخد البريك اللي هو ال5 دقائق. يعني كل الطرق متاحه على حسب شخصيه ابني وعلى حسب التعود، سواء انا ذاكرت معاه او سبته يذاكر وجيت سمعت له او شقرت من وقت لوقت. استقلاليه عاليه. انت مستعيناني وقاعده فوق دماغي وانا بذاكر، ما بحبش كده. او لا انا بحب يبقى في ونس، اعملي صوت جنبي مثلا او سمعي لي. او انا لا ما انا مش عايز نص ساعه و5 دقائق دي، انا هاخد المذاكره على بعضها. يعني كل الطرق متاحه على حسب طلبات الزبون. بالظبط. جميل. على حسب طباع الزبون. جميل. اوكي. طيب خلاص، فسيبته بقى عشان يذاكر، ما قعدش على بعضه نص ساعه حتى. كويس. انا حاسه انه ما ذاكرش، وبعدين اجي اسمع له زي الجزء اللي شفناه في اولا مش حاجه اسمها انا حاسه، في حاجه اسمها ان احنا عندنا حقائق. احنا اتفقنا على الصفحه دي هتخلص وانا هاجي اسمعها لك او هاجي هسالك الاسئله اللي فيها. احنا متفقين ان انت هتذاكر، ومتفقين ان في ثقه، ومتفقين ان في دليل. تمام. فانت المفروض ذاكرت وانا وثقت فيك، وجيت دلوقتي ادور على الدليل. الدليل هو ايه؟ سمع. حضرتك هتسمع الحاجه الفلانيه. سمع خلاص، كفى الله المؤمنين شر القتال. طب ما سمعش، واضح ان احنا محتاجين نعيد النص ساعه دي تاني، لان احنا مش هناخد البريك اللي المفروض ان احنا ناخده. طيب ما سمعش تاني، وهكذا. لا اقعد لغايه ايه؟ دي بقى اوبشن كأم بقى اطلع اللي جوايا. ما انت مش هطلعش اللي جوايا خالص في المذاكره. لما هتطلعي اللي جواكي بايه؟ ما احنا متفقين ان احنا بنتفرج على التلفزيون في ال5 دقايق دول، او بقوم اكل حاجه في ال5 دقايق دول، او بلعب مع اخواتي ال5 دقايق دول، او بنتفق في اخر النهار يعني خلصنا المذاكره ان احنا بنقعد نحكي حدوته سوا، او بنلعب شويه سوا، او بنطلع الالوان وبنطلع نعمل شويه حاجات مع بعض. نبدا الحرمان بقى. كل ده مش هيحصل لان احنا عمالين بنأجل. ما انت شايف اهو كل اللي احنا المفروض بنعمله. وانت السبب في كل ده. وصلنا لحد 5 ما خلصش، فهو بالتالي يبقى احنا دلوقتي جه ميعاد النوم، ادينا خلصنا في الاخر وجه ميعاد النوم من غير ما يبقى فيه الوقت اللي احنا متفقين عليه. وانت اللي عملت كده. ما هي دي بقى حاجه مهمه، ودي اللي انا بقولها للامهات لما تيجي طبعا السؤال التقليدي بتاعت اي ام تيجي اعاقبه ازاي؟ يا ستي دي اهم حاجه، يعني ادينا العقاب الاول بعد كده قولي اللي انت عايزاه. نكافئه الاول علشان انا العقاب بتاعي ان انا بحرم. فاذا كنت انت مش حاطه حاجه احرمه منها، يبقى انا هحرمه بايه؟ يبقى انت ضعفتي موقفي. فاطلب منها بقى، تخيلي ام جايه غضبانه وعلى اخرها واروح انا قايله لها تكافئ، بتكرهني، بس هو مفيش حل تاني. يعني لازم يبقى في الاول ليكي وجود في حياه ابنك. الوجود ده ملموس بوقت وبانتاج، بنطلع حاجه وبنعمل حاجه مع بعض. مش لازم يبقى ليه شكل معين، انت ممكن تدي الوقت كله حواديت لو ابنك بيحب كده، نجري ورا بعض لو ابنك بيحب كده، نشغل مزيكا ونقعد نرقص مع بعض لو ابنك بيحب كده، نقعد نحفظ قران مع بعض لو بنحب، ننط حبل، بيحب يدخل معاكي المطبخ يناولك ويجيب. طب الا الحرمان لو ما جابش نتيجه، لو الحرمان ما جابش نتيجه وحاجه هو عايزها، تدوري بقى اولا على يا اما الكواليتي او نوع العلاقه اللي بينك وبينه. انت ليه مش مكافئه؟
انت كأم وجودك مش مكافأة ليه؟ يبقى انت محتاجه تراجعي نفسك في الحته دي. المفروض ان انت كأم حضنك والبوسه والاحتواء مكافاه. ازاي مش مكافاه؟ راجعي نفسك، هل يا ترى انت بتاخدي العقاب من فوق الوش؟ النهارده قال لي ولا هممني، طب تاني يوم افركش النظام. لا، مفيش نظام في الدنيا بيخلص من تاني يوم. لا، ده انا بدي نفسي اسبوع وادي نفسي اسبوعين وانا مصممه مقهوره وكل حاجه طبعا، بس لازم اكون مصممه ان اللي انا عملته كنظام لازم نمشي عليه. ابني يثق في ان اللي انا قلته هعمله. دي اهم حاجه بقى في الموضوع. ثقته في ان انا مش هرجع في كلامي، ان انا مش هغير الوضع ده، وان احنا هنستمر، وان انا مش حاسه اني فشلت، ولا الصراع اللي ما بيننا على السلطه مين فينا اللي هيمشي كلامه في الاخر في البيت ده موجود. طب الا بالمناسبه احنا ما نضربش خالص في اي مرحله عمريه، يعني حاولي تدينا الاوبشن ده. هو بس يعني انسي ان الكاميرا قدامنا وانسي اللي حضرتك درستيه، كلمي لي كده ايه اتنين امهات بيكلموا بعض. يعني ايه اوبشن الضرب ده ما يستخدمش في اي مرحله عمريه، في ابتدائي في اعدادي؟ هو ملوش علاقه بالمرحله العمريه، هو برضه له علاقه بالرساله اللي انا عايزه اوصلها. يعني في فرق ما بين ان انا اكون منفعله وغضبانه وفي وسط انفعالي ونرفزتي بضرب، فاسمه ضرب اذى. وفي فرق ما بين ان انا متفقه معاك على نظام معين وقواعد معينه وانت خليت بيها، فبالتالي وانا بمنتهى الهدوء بروح ضرب تأديبي افكرك، مش بهدف انه يتوجع، مش الهدف ان انا، انما الضربه دي عشان تفتكر ان احنا كنا متفقين على حاجه وانت ما عملتهاش، بس مش ضرب الاذى. وخصوصا لما تكوني منفعله، ممنوع الضرب وانت منفعله، ممنوع الضرب من غير ما تكوني. وانا هاديه هضرب ليه؟ يعني وانا منفعله بطلع اللي جوايا، لكن وانا انت كده بتاذيه. خلي بالك في فرق ما بين انا بضربه بنتقم منه علشان هو نرفزني، او ان انا بضربه عشان اعلمه. الضرب اللي انا بضربه لابني وانا منفعله ما بيعلموش حاجه، وخصوصا لو فكرتي انت كده اكتر حاجات هتلاقي ابنك بتضربيه عشان ايه؟ رجعتي لقيتي كابب الزيت على السكر على مش عارف مين على السجاده، لقيتيه ضارب اخته، لقيتيه وقع لك الفازه اللي مش عارف ايه، يعني حاجات كلها في الاخر ممكن تبقى مش مقصوده. نعم. لكن انت هتضربيه عليها علشان انت منفعله، مش عشان انت عايزه تربيه. هو وصلت له رساله ايه؟ الفازه اهم مني، دي رساله مهمه جدا. السجاده اللي باظت دلوقتي في البيت مش اهم بس بتوجع يعني يعني انت وجعتني في الفازه اللي اتكسرت فلازم اوجعك، يعني حسسك بالالم النفسي اللي عاد عليا من شكل الفازه وهي مكسوره. الهدف اني اوجعك مش المفترض ان احنا نستخدمه. لا انا بتكلم على الوجع النفسي. لا، الضرب اللي بهدف افكرك ممكن ده نستخدمه، لكن مش بهدف اني اذيك. طيب خلينا نتكلم في انواع الضرب بدايه من الحلقه اللي فاتت. طبعا احنا اتكلمنا نبدا بيها الحلقه كده عشان ننعش الامهات كلهم. مفيش انواع الضرب يا فندم اصلا. ايه انواع الضرب ده؟ لا لازم، لا هعرف حضرتك بقى اصول التربيه الحديثه بس الحلقه الجايه بقى من وجهه نظر الامهات مش من وجهه نظر الطب النفسي. كده اتكلمنا على كل النقاط بصفه عامه، واتكلمنا عن التربيه والمذاكره. دلوقتي عندنا الطلبات اللي كل الامهات عايزه، لا انا مش عايزه احرم ابني، مش عايزاه يبص لابن خالته ولا عايزاه يبص لصاحبه. طبعا كلنا بنعمل الحاجات دي الصراحه اللي حضرتك اتكلمت فيها، وكتير من النقاط اللي احنا اللي حضرتك دلوقتي اشرتي اليها عايزين نتكلم فيها بصوره مفصله وندخل على المدارس واللي بيحصل فيها والتنمر. بس هتكون الحلقه الجايه توعديني بنفس في نفس الوقت ان شاء الله الاسبوع الجاي ان حضرتك تكوني معانا نكمل الليله دي كلها ونتكلم كده في البدايه في انواع الضرب عشان كل الامهات يتابعونا من دلوقتي. ما احنا لو قلنا لهم مفيش ضرب مش هيتابعونا فنقول لهم يعني عشان نجيب رجل الزبون، نقول لهم ان في ضرب عشان يتابعوا الحلقه. مش هقول لا طبعا. دكتوره ريهام عبد المحسن، استشاري طب نفسي اطفال ومراهقين بمستشفى المعموره، وخليها طب نفسي اهالي بقى. شرفتيني ونورتيني، وان شاء الله باذن الله الحلقه الجايه نبدا حلقتنا كده ونفهمهم ان كل التربيه اللي احنا مقتنعين ان احنا بنعملها مع اولادنا كلها طلعت غلط. كلها مش كلها. طيب بشكر حضرتك مره ثانيه يا دكتوره ريهام، وبشكر كل الساده المشاهدين. تابعونا الحلقه الجايه هيبقى فيها ضرب، هيعجبكم جدا الحقيقه يعني. تابعونا الحلقه الجايه ان شاء الله ونكمل بقيه حكايتنا اللي بداناها الليله دي، حكايه سلوكيات ولادنا ومشاكل التعليم او مشاكلهم مع التعليم. حلقه جديده وحكايه بنعيشها، خلي حضراتكم معانا.